في حلقة اليوم راح نلعب لعبة احزر الكذاب بين موتي واوسي وكارتونة وصبارة. فكرة التحدي باختصار انه اكو تيمين، موتي وكارتونة واوسي وصبارة، فكل team راح يحاول يخلي له شخص يحكي له سالفة، وال team الثاني لازم يتوقع اذا السالفة كانت صدق او كذب. فاتمنى يكون المقطع يكون على اعجابكم، ما راح احرق عليكم اكثر من هذا الموضوع، فخلونا like واشتراك بالقناة، روابط قنوات الشباب بالوصف، وخليكم ويا المقطع، استمتعوا. يلا شباب، راح نبلش، وحاليا راح نسال اول شخص عندنا اليوم اللي هو كارتونة، خليه يسولف لنا سالفة ونتوقع اذا هي صدق او كذب. زين، ليش انا اول واحد؟ لان انت بصفي، فيلا شباب خلينا نشوف. يلا، يقول لك يوم من الايام كنت جاي امشي بالشارع. ايه. فجاء واحد. سلم علي، قال لي: انت كارتونه نفسك اللي باليوتيوب؟ كان قلت له: لا، انا اختلف بوقتها، يعني عافني راح. تتوقع كذاب لو يحكي صدق؟ انا متاكد كذاب. وانت؟ اني كذاب. انا اقول كذاب. شباب، تدرون ليش؟ ليش انا طلعت كذاب؟ لان انا ولا واحد ما محضر شيء بعدني. يلا، ثاني واحد عندنا لليوم اللي هو صبار، يلا سولف لنا سالفة، يلا. يلا سولف. بسالف حبيبي. سولف. يلا. شو اقول؟ والله ما شو اقول. إيه. كذاب. كذاب كذاب. مشكور. زين، يلا يا معود. يا مرة مشيت لقيت واحد اغم، لقيت واحد، يعني سالفة صدقها. يلا. جاي يمشي مرة منغولي، جاي يمشي بالشارع، تفل عليه وراح. صدق. صدق. والله صحيح، والله. يلا وش دورك؟ يعني ما اسوي له شيء، ما ادري ليش تفل عليه. يلا. اوقف. كذاب. سؤال سؤال، هسه النقاط شلون راح تحسب؟ انت خسران هذا. احنا team غير. باع. انت team ولا شلون؟ اي، احنا team وهم team، بس إيه. باع، الفكرة باختصار ايه. باع، احنا مو مثلا نحكي سالفة، اذا هم توقعوا غلط احنا نفوز. دوركم. دوري دوري. دوري هاي. دوري. اوسي. دوري. اوسي مظلوم. اي والله اني مظلوم. احكي لنا سالفة. اوقف، وانا شوية مو قوي بالانشاء. اول يوم كنت يعني لا بشرفك. شباب، طبعا قررنا غير الفكرة ونسويها تيمات باختصار، فراح نقرر انه مثلا تيمي راح يتوقع اذا هم حكوا سالفة كذب، وهم تيمي يتوقعون اذا السالفة مالتنا كذب او صدق، فراح نكمل الحلقة على كذا، فخلونا like. اصلا هاي الحلقة ايش قد يوم ايش قد توصل؟ مين؟ 50,000 like. 50,000 like، يلا روح. 10,000 like شلون حبيبي. اوصل؟ 50,000 ونسوي جزء ثاني باكر. جزء ثاني شباب. يلا. بالشارع. يلا بس احكي لنا سالفة. يلا، اكو فد يوم إيه. دا اروح للمدرسة. إيه. مشي ها، فمن دا اعبر الجسر كان اكو واحد زين، سؤال، هسه انت ليش سوالفكم كلها كذب؟ والله ما ادري. سؤال. كذاب كذاب قبل لا نكمل. والله رايح المدرسة مشي. والله. اي، رايح على المدرسة. اي، بعدني ما كملت. إيه. يلا. اكو واحد لا، شنو اكو واحد؟ وش يسوي؟ يلا يلا، كمل. جاد، شلونكم؟ اقول لك هذا كذاب. هو كذاب. اقول لك هذا كذاب. زين زين، انا اقول لكم ليش كلها تكذب؟ ماكو صدق سالفة. لو كذب. كذاب. انا شباب، انا اتوقع كذاب. لا، صدق. صدق ولا كذب؟ هل سالفتك كانت صدق لو كذب؟ صدق. زين، انت مو طيك لك مايك تسوي إيه، هيك. صدق. صدق. انت كذاب، بس جاي تكذب الصدق. اي. مو؟ إيه. يعني هسه انت كذاب ولا صداق؟ صداق. شنو هالسؤال؟ شنو هالسؤال؟ والله. يلا شباب، وصلنا دور راح تسولف اي لك سالفة. والله بعد يعني سنة. هسه انت نقطة جبت. ما جاب نقطة، سالفته بيض. حبيبي، مشكلتك. صدق. يا حبيبي، لا. صدق. مشكلتك صحيح، مشكلتك. مشكلتك هاي. شباب، 1-0 لهم. شباب، يلا اجى دور راح اسولف لكم سالفتي بقى. شباب، طبعا بسادس ابتدائي رحت امتحان متفوقين، فبالامتحان اجتني الاسئلة ورحت ما قاري تمام، فجتني الاسئلة ظلت انا قلت راح يسالوني سؤال سؤالين، خلنا نكمل. الكاميرا جان. خلي يجيني سؤال سؤالين ثلاثة، عمي بالزايد، عبالي يعني هيك قاعد يم شخص شلون هسه تسالني، فرحت قعدت على راحتي، قلت لا يا الله رحلات قبل الاسئلة اربع نسخ، يعني نحلهن بساعة، بقيت اباوع اباوع على المراقب، اباوع اباوع على المراقب، قلت له هاي شنو؟ قال هاي الاسئلة ما تجاوب. يعني ماكو هيك، ماكو حتى بالمتفوقين، ماكو اربع اسئلة بساعة. متوافقين. اربع، يعني ما شلون شلون. لا، ما عليك من الاسئلة هسه. هذول متوفقين هذول، والله يوفقهم لو شنو هذول، الله يوفقهم ترى. هذا اريد اقول لكم. فشباب، بعد ما خلصت شغلة. كبير. بعد ما خلصت جاي ينزل. بعد ما خلصت رحت وين قعدت؟ لي جاي حارس، مو حارس، اهل دورية، قلت لهم والله اليوم عندي، قال لي دورية يا معود، هسه الدراسة ايش فادت؟ قلت له عاد هسه ما حارس ضلوا عليه. الله. انا من الخوف عفته وشردت. يلا. يا انا اقول انا لو انت. لازم. لا، صدق. لازم تقررون. اي واحد اتفق على شيء. يلا خلاص، صدق. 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 يلا. السالفة صدق. بابا. لا. لين حاكي لي. حاكي له السالفة وجاي تقول له. والله بدك. والله ناسي. حاكي له يا السالفة. شباب، هسه النتيجة 2-0. هسه شنو يا شباب؟ احنا حبيبي. لا، هذا كذب. يلا. يلا تمام. دوري، يلا اعطيني. كذاب. ما حاكي شيء. شباب، هاي القناة تدوس اشتراك. اي شباب، اشتراك هذا هنا شوفوا السلام. شي كلمة دس اشتراك شباب. الشاب يحب يرسم البسمة على وجهك، اشتراك. شباب، تجون هنا تدوسون دوس هني. على هاي. اي. عندك يده، دوس في يده اشتراك. ما حصلكم حتى. okay، هو جت على بالي فكرة حلوه. إيه. كذاب بعد ما دام جبت على بالك. لا، دخل اسالفها جزء ناسيها، سالفة ناسيها. زين، اوقف عندكم اختلاف وما انه انتم جاي صعوبة جاي توصل. اي والله. ليش ما مثلا تحكون عن مقطع مشهور لكم، تحكي لك سالفه، انت تحاول لو تكذب لو تحكي صدق سالفة المقطع المشهور مالك. يلا okay. يلا. بس انا هسه انا عندي فكره، يعني انا عندي سالفة بدي احكي. يوم من الايام رحت ويا الشباب ال legends وياهم يعني مالتكم المكان. إيه. بله ف كلنا بكذب. لا، جاي اتذكر، okay، مو شرط. مو شرط شباب، مو شرط كذاب، يعني جاي اتذكر. إيه. اي. فبوقتها يا شباب احتاجينا طوبه، احنا كانت عندنا طوبة، واحد من الشباب شات الطوبه اضربها، يعني ما يعرف شنو كلمة شات، على شجره، فالطوبه انزرفت، okay، فاحتاجينا نروح نجيب طوبة ثانية. فواحد من يعني المحلات اللي رحنا لها طلع يعرفنا، okay. إيه. فبوقتها الحساب ما خلانا ندفعه، okay. فهاي السالفة اريدكم تعرفون انه هذا صحيح، انا بدي احكي لو كذا. صحيح. دورك هسه. صحيح، لان انا سامع بها طوبة السالفة مالتي، يمكن قايل لي. يلا روح، صحيح. صحيح، انت ما تكذب ولك 3-0. زين، تدري هاي كذب؟ لا. ترى شلون كذب؟ شباب، دفعنا الحساب. اي. بالاخير دفعنا الحساب، ما دفعنا. وين اكو واحد ينطب بلاش؟ ذكاء، ذكاء وحنكه، ذكاء وحنكه. روح. شنو هاي؟ ذكاء وحنكه حجي. يعني هو كذب واخر كلمة لو شنو؟ اي. شنو هاي؟ حجي كمل السالفة. جو. يعني حكي السالفة كلها let's صدق. go، let's go شباب. السالفة كلها صدق. اي، كذب له بشغله. كذبت حجي، كذبت. اشمر لي، شنو اشمر لك اياها؟ كذبت حجي، شنو؟ يلا. شباب، 2-1. يلا دورك صباره. اي، صباره زين. اي. ايه. انا قبل لا افتح قناة الله. كانت عندي قناة. الله. الله، لا ادري، اي صحيح. كانت عندي قناة اسمها كاتشب. إيه. اسمها كاتشب. إيه. هاي القناة. كذاب كذاب. خليك كمل، خليك كمل. كان عندي وجبت، يعني نشرت فيها شورتات مال فورتنايت وجبت مشاهدات يعني. ايش قد صار عندك مشتركين؟ شباب، طبعا انتم ما جاي تشوفون نظرات من يحكي. 6 لو 7 مشتركين عندي. 6 إلى 7، انا شد شورتات. ناشر بها بس شورت، يمكن اثنين. انا اقول السالفة صدق. انا اقول كذب، تعرف ليش؟ إيه؟ لان قال شورتات مو شورت اول شيء. لا، قلي شورتين. شورتين. yes. فورتنايت. فورتنايت. كذاب شباب. كذاب، لا صدق. كذاب، هو عنده قناة اسمها كاتشب وفيها مشتركين بس ما ناشر فيها فورتنايت. كذاب. صحيح، ناشر بها فورتنايت والله. ما ناشر. والله فورتنايت وخفيت. ها، خفاهن. خفيتي. يعني ما منشورة. ناشرين ناشرين. بس خافين، هاي هي النقطه. خفيتين اخر ما شيء كنت من قربي. خفيت. لا حبيبي، ناشرين ناشرتين فترة يمكن. المخرج شو تقول؟ من هو؟ هل ان النقطة لو لهم؟ ها. شلون لهم؟ انا ناشر المقطع. أنا ناشر المقطع. انت خافين حجي. 2-2، 2-2. خفيتين من اشتهرت بس. 2-2. شنو؟ يكون ناشرين يعني هسه منشورات. ها؟ هسه منشورات. لا، هسه خفيتين. ها هي. يعني كذب. لا، صح. let's go شباب، 2-2. هاي بالمونتاج طالع عنكم فريق صباره، 2-2. روحوا والله غشاش. يلا اوسي، سولف لنا سالفتك. طبعا شباب، كانت عندي قبل انا هم قناة خوش. okay. كل هذا قناة. اي طبعا، القناة هاي تقريبا بيها يعني جماعة مشتركين 200. تقريبا حوالي بال 200. خوش كنت انشر بيها PUBG و Minecraft. صدق انا اتذكر ومسولف لي عليها، بس اوقف. خلي كمل، جوز يذب له شيء. اوقف، انا اتذكر. اي هاي خلصت. بس هاي. اي هاي خلصت. اقول لك ما ايش تقول، وانا كان ناشر بوبجي. والله السالفة انا ما سولف لي اياها يا شباب، فما اعرف بعد انت شو تقول، خلي قرار يمك. صحيح. بس هي ما بيها 200 مشترك، ما بيها 200. ابلع. هي صح اكو قناة بس مو 200. واحنا شنو بدنا نتذكر ايش قد بها مشترك؟ ما ادري، عادي. هاي مثل ما قال صاحب، مثل ما قال صاحب، إيه. اهم شيء تكذب بحرف واحد. هي مشكلتك. يلا عادي، ايش قد هسه صار؟ شو ترى؟ 3-2؟ 3-2 شباب. عادي هسه كان نعوض. بيها 10 شباب ولا ترى 12. اللي يوصل الخمس نقاط هو اللي راح يفوز. هسه احنا ايش قد؟ راح اربعه. يتوقعون شباب، اللي يوقفون الفيديو يتوقعون من راح يفوز، فريق اوسي لو فريق موتي. طبعا النقاط طلعت فوق. اي بالزوايا. راح اتعب بالمونتاج. لا، دورك. وصل حبيبي. دوري؟ ايه. هسه ايش قد ايش قد؟ 3-2. ثلاثة. انتم احنا ثلاثة. شنو الثلاثة؟ شباب على العركات الجاي يصير جوا كله مدافر بس. نزل رجلك. نزل رجليك. نزل فوق. أقول لك، كلكم نزلوا رجولكم. شباب راح اسولف لكم سالفه، اكو مقطع انا صورناه، فهم ما راح يعرفون اذا صدق او كذب. ايش قاعد يسولف بمقطع صورناه. فكرة المقطع كانت باختصار اللي هو هذه لعبة تخمين اماكن البلوكات. فبالمقطع احنا سوينا حركة، خليت كرتونة بالمقطع بس مو بالمقطع. فهل كلامي صدق او كذب؟ ما افتهمت انا عمود. شوف يعني اقول لك انا كنت موجود بالمقطع، المقطع موجود كمان. بس بس أنا كنا موجود كل شيء، بس انا ما خليته بالمقطع. يعني مو شخصي. هل انا خليته كلامي صحيح لو غلط؟ اي، كلامك صحيح. وصاحبك ما تاخذ رايك لو ماكو. انت شفته والله مش مفتوح، والله العظيم. تمشي وراي ومالي. يلا هاي. غلط. شنو كان غلط؟ موجود بالمقطع، سكنه وصوته وكل شيء ولعب. بس لا والله كذابين. يعني مقطع قدامك كانوا مصورين، انا شنو موجود. شباب والله اغبى سؤال ممكن واحد يسأله بالتاريخ وما جاوبه. لا تكون حبيبي. ما تذكرت. شنو ولا؟ شنو هو؟ هسه بعدين اقول لك. والله ما نوب. بعدين اقول لك. يلا شنو؟ هسه ثلاثة كل غير؟ دور كرتوني. دوري دبوها براسي شباب. دورك يلا حبيبي. اسولف. ما عليك والله تضبط. شنو هي؟ اوقف انا اتذكرها. بالي دخل. معاي. بس حاول فيها. okay شباب، بما انهم كلهم عندهم قنوات وانا هم كانت عندي قناة قديمة. الصباره يعرف جاي يسولف شباب. فهاي القناة قبل كنت انوع بيها، انشر هواي بثوث، كنت يعني كلش متفاعل بيها يعني الدرجة، فبوقتها شباب وصلت القناة، صباره شو يبغى علي؟ وصلت القناة 4200 مشترك، okay؟ فاني كان اكو سبب انه عفت القناة بيها شباب. لا راح يطلع. اي كمل كمل. راح ما يطلعها. يصير، ما يصير. كمل. ما يصير. ما يصير، لا تغش، ذب التليفون. يلا انا اعرف. انا ما اعرف. بس هذا كذب بالاخير، يلا. ايه، فهاي القناة شباب بيها تقريبا فوق ال 100 مقطع، okay؟ فذن المقاطع كنت انشر بيهن لحد الان انا ناشر بيهن شباب، مقاطع Fortnite، مقاطع Minecraft، مقاطع هواي مقاطع، okay؟ شنو هو؟ شنو؟ كمل سالفتك حبيبي. كمل. ايه، فبوقتها من اشتهرت يعني صار يعني مشترك قناة كرتونة وهاي عفتها قناه، عفتها، وجو هواي ناس يقولوا لي يعني هذا انت، هذا انت، بالاخير يعني عفتها القناه، okay؟ فهل السالفة صدق لو كذب؟ صدق لا كذب السالفة. حبيبي كذب بالمشتركين. كذب عندنا بالمشتركين. 4500. اي ادري. ابلع، يلا احكي اكثر من 4200. شباب. انا اعرفك من 8 سنين، يلا. خل اقول لهم شيء، انتم ما لقفتوني بهاي، هو صحيح يعني انا غلطت في المشتركين شباب. إيه؟ بس هي كذبه شنو هي؟ انا قلت ناشر الفيديوهات لحد الان كلهم خايفين. بس هيك كذب، قلنا كذب. خلاص النقطة لا لهم. لا لا. ابلع. النقطة لهم. لا. ابلع. لا. دورك. بس ما طالع. دورك صباره. يلا شباب، طبعا بما انه طول المقطع راح اسولف سالفتي واتمنى ما راح يحزروها، والسالفه مالتي هي بكل اختصار انه اني قبل لا اطب ال 100000 كنت اقول اريد اوصل 100000 واعتزل، هاي سالفتي صدق لو كذب؟ صدق. صدق. كذب. كذب شباب. والله كذاب. اربع كل. يوميا وياي بال Discord كان يقولها اصل 100000 واعتزل. مو قلتها إنها، مو واقف، قلتها واقف. إنها. انه بجيتك قبل لا طب 200,000 ايش قلت لك؟ قال لي شباب، انا راح اكمل يوتيوب لحد ما اوصل مليون اكثر. اربعة كل حبيبي. يعني يتفقون بيناتهم. إيه. يتفقون بيناتهم. يعني هسه انا ما كنت وياه بال room من قبل. شباب طبعا شباب طبعا كذبني ما شفت مثل احنا محضرينه، فالبارحه بالليل قبل لا نصور مقطع انا وكارتونه قعدنا نتفق شنو من سوالف نسولف لهم حتى نفوزهم. فانتوا يعني شباب، هسه تعادل، يعني بعد هي اللي يفوز. اللي ياخذ هاي النقطة هو الفايز. يلا. غشاشين. هو غشاش. يلا صباره، منو اختاروا شخص منكم يسولف السالفة. لا، انت شرفك، انا هم ما عندي. تاخذ هذه. شباب، ترى اذا جاوبنا صحيح احنا نفوز. خلينا نفكر دواي سوالف. جواب سوالف. نجاوب صح. لازم نجاوب صح. لا، ما عليك ان شاء الله. شو تقول؟ سولف صدق لو كذي. شوفوا، هذا كذاب، قضية بس لا يكذب. تغلط. بس بالاخير راح افوز عليه وتظهر حقيقته. شباب، الحقيقة المرة ما صبرك كذاب. شباب، تتوقعون راح مرة نفوز اني وما نشرت إحنا؟ مقطع، سمعوني. كذاب، ما ماشي. لا، أكبر. نشرت مقطع قديم، اول مقطع لي بقناه بصبار. عوف القنوات حباب. ما عندي. مو كله قنوات. ما عندي احكي لك. يلا سوي. تدري مرة صارت هنا، صارت ويا بس يلا. سالفة بالمول، مو كنت صغير اسولف. خلي سالفة، كان بالمول، يلا. ها؟ سالفة لنا سالفة مال المول. كنت بالمول. ايه. كنت صغير، كانت امي تريد تصعدني، وهذا كنت اريد اصعده قبل شوي، صورتوني بيه. ايه. مال حصان. ايه. امي ما قبل تصعدني، خاف عليها فوقه. ايه. انا قمت اصرخ وابكي وقلبت الدنيا قلب، وبوقتها جت بنيه صغيرة باستني على مود لا ابكي ولا هاي. ايه. كنت صغير. صدق؟ صدق. صدق لو كذي؟ لا. قول والله. والله. بلا. سي. تسلم حبيبي. لا، ما اخذت النقطة، لازم شنو؟ تتوقعون بعد، لازم تتوقعون. شنو؟ اقول لك تعليمها تضحك يوم. انت تريد تفوز، قول. واقع حبيبي، فزنا حوار. يا حبيبي، فزنا فزنا حبيبي، easy. شو تتوقعون اذا فازوا هم لو احنا okay، شو النقطة؟ احنا فزنا حبيبي. ايه حبيبي، احنا فزنا. وصلنا لنهاية الحلقه، اتمنى تكون نالت على اعجابكم. كانت حلقة جميلة جدا واسطوريه، كان وياكم موتي، اوسي، صباره وكارتوني. راح تلقوا رابط قناة حلقة كارتون او رابط حلقة كارتوني بالوصف، فمع السلامه، bye bye. bye. مع السلامه، bye bye بالانجليزي.